ها هي كتجري برزقها. اش كاين اخويا؟ انا خويا مسيره. شنو عند مسيره؟ مسيره هي. مسيره. سميتها. سميتها. مسيره. مسيره. طلبوا من الله التيسير والله يسهل على مواليه. والله يجعل الدخلة اللي دخلنا عادة السي عبد الرافع تدخل بالرباح. اخويا زيد، اخويا زيد، شي لينا الخير زيد. الوريقات ديالو 100% pedigree. نبداو الصلاة والسلام على نبينا صلى الله عليه وسلم. حنا كنتواجدوا بالمربط ديال السي عبد الرفيع المتواجد 3 كيلومتر على السطات في طريق الزاوية العراعير المزامزة. جيت انا وشريوات والدراري صحابنا غادي نوريكم واحد الجدوعه. اسمح لي اخويا معاذ، هاد السيد اخويا، هاد السيد عبد الرافع خاص بالبارب، هذا خاص بالبارب. غنوريكم بياسات ديولو عودات بالبارب، عودات شي حاجة ما نعاودش لك، عودات بالبارب. وكاين معاهم واحد الجدع تا هو راه مطروح للبيع، واللي عجبته شي حاجة مرحبا. عندنا مراية غتبقى عند معاذ. داكشي اللي كاين. راه البارح راه دار التحدي. التحدي راه ديما التحدي. راه ما كاين التحديات. التحدي. اهم حاجة هي السلامة ديال الركاب ديالنا كاملين. الله يجيب السطات السلامة كاملين. للجميع، الله يجيب السلامة للجميع، والمسامح كريم. والمسامح كريم. الزين كي جا الزين اخويا. واش الزين تيجي عند الزين واحد؟ ها هو جا عندي. باش تقول لي. ها هي كتجري برزقها. سمعتي؟ اخويا. كتجري برزقها. هذاك الشيء اللي كاين رزق اخويا. يا خويا بنيتي. الخضار اخويا. الخير موجود. الخير موجود اخويا، الله ييسر الامور، الله يصلح الموالي اخويا، هادشي الله يصلح الله الموالي. يسهل عليك اخويا. امين اخويا، حنا كنجريو في طريق الخير. والله اخويا تراك ناضي. الله يحفظك. حنا قلنا لك والله انت ناضي والله. الله يحفظك. هذا خويا نقول لك واحد الكلمة، شحال من واحد كيقول لك انت مرافق مع ذاك السياد راه كيضحك على كذا هذه، انا كنقول حسبي الله ونعم الوكيل. هذاك الشيء اللي حيت الانسان ما تحكم عليه تتعاشري. هذاك الشيء اللي تتعاشري. واخويا الا كنتي انت يا خويا ما مزيانش مع الناس، انا مزيان معايا. الله يهدي ما خلق. الحمد لله انا مزيان مع كل شيء. مع كل شيء. الحمد لله. ها معاذ كيولع، معاذ راه ما كيمشيش لك من الرومينتا، وغادي ما غنشرحش الناس شنو هي الرومينتا. الناس راه هما اللي عارفين الرومينتا، هما اللي غيجبدوها في commentaire ويقول لك شنو هي الرومينتا. هذاك الشيء اللي هادشي زين اخويا، هادشي راه عجبني اخويا. ومازال كاين الجديد مازال. سير اخويا نشوف الجديد. مازال. سير على الله يسر الامور. خويا نبيل كاين الجمال. مرحبا، كلشي علينا جديد. هذا ميلاد لا؟ جميل. هاك شوية عليها. اش كاين اخويا؟ انا خويا مسيره. طلعت مسيره. مسيره هي. مسيره. سميتها. سميتها. مسيره. مسيره. وبال pedigree. ال pedigree هو الشنقيط، هو اللي مدي، هو الان بطل هو المغرب البطل أخويا. المغرب، هو البطل المغرب. وهي شكون classée؟ هي classée، هي السيت اخويا. جديده. جديد اخويا. تبارك الله ما شاء الله. الزيادة بالزياده. زايد اخويا في 2019. 2019. هذه راه هي اللي قلت لكم، هي بوات هذاك الجدع اللي مطروح للبيع، وانا يمو. خرجت حتى الجدع. هذه يمو. وتشوف، هذه يمو. راه هذا titre زوين. راه هي والدم زوين مليح. وهي على ميلاد. وعلى ميلاد، ما كما تشوفوا الجمهور المتتبعين ديالنا اللي مازال ما t'abonna، هذه هي المناسبة باش t'abonna معايا في la chaîne. جمال اخويا معاذ. جمال اخويا، تبارك الله، الله يسخر الموالي اخويا، الله يسخر الموالي. هذا السيد راه فرح بينا وبغينا الايام ديالو كل دوز فرح سعاده. تبارك الله ما شاء الله، هادشي زين اخويا شريوي. والله يسهل على مولاه والله. مولا راه فرح بينا. تحياتي لك اخويا عبد الرافع. وبغينا ربي يسهل عليه، بغينا ربي يسهل عليه. الله يسهل عليه هو وخيله. هذاك الشيء اللي تريكسو. والله خسرنا مع الرجال اخويا. هذاك الشيء اللي كاين. سير اخويا سير، هادشي راه الجمال تبارك الله. غتخرج لنا دابا جديع ياك؟ جديع اللي مطروح للبيع. سير ايه شكيل. كتلعب اذا خرجت نشطة جنة. جمال اخويا. صاي صاي. شي راه زين تبارك الله. طلبوا المولى التيسير اخويا، طلبوا المولى التيسير. انا اخويا النشاط تبارك الله ما شاء الله. واش اخويا معاذ؟ تبارك الله الزين راه حابو مولانا، تبارك الله ما شاء الله. هذا اخويا الزين والجمال تبارك الله. شرا barbe اخويا، شرا barbe. واش اخويا زكريا ال barbe؟ تحياتي لخويا زكريا، الله ييسر الامور. ايوا الله ييسر الامور. امين. الله ييسر امين. الامور. حنا راه كنشوفوا هذا الخير والله العظيم الا كنفرح. هذيك الطاقة السلبية كنحيدها ملي كنشوف هذا الخير قدامي. والله ييسر الامور، الله يدير الخير. انا اخويا تبارك الله ما شاء الله، والنشاط مع السرعة وراه الريقه ديالهم وراه ال pedigree، وال pedigree ديال بصح. هادي راه زرقاء، راه الديم، راه ولدي قدامنا اللي صورنا، والزرقاء راه بنتها هي ديك الزرقاء، ما هي ديك الزرقاء بنت شنقور. تبارك الله ما شاء الله. خيرات مولانا. اش كاين براتي؟ جمال تبارك الله اخويا معاذ. تبارك الله، الله يحفظهم. المواصفات كلها باينة. اخويا ديال ال barbe 100%. نطلبوا من مولا التيسير. هذا هو ال barbe 100%. نازل نازل معاذ، هذا هو ال barbe 100%. barbe اخويا 100%. داك راه ما نعاودوش الهضرة. الجدعه والجدعه، الجدعه هي الزرقاء. الجدعه هي الزرقاء. والجدع هو الدهم. والجدع هو الدهم. هادشي يقول لك اللي بغى يتعافر يضرب على القسم مع الحوار. ضرب لي يا خويا، شوف الصوت ديال اللبن. انا اخويا سير لي ان شاء الله. الولاعه اخويا، الولاعه راه الزرقاء. الجدعه هي الزرقاء. راه بنت هذيك الزرقاء اللي خرجناها. وغادي جده هو شنقيط. بطل المغرب. جده هو شنقيط. ابغاو يتصوروا اخويا معاذ. ولا عودة d'origine تصلح. ها ال barbe. انت اخويا، انت. ها هم شوف من شافوا مشاو عندهم. حتى با رشيد انا راه سبحان هذا الله. هو ال barbe 100%. هادشي راه كيجي ديال راسو، سبحان الله. طلبوا من الله التيسير والله يسهل على مواليه. والله يجعل الدخلة اللي دخلنا عادة السي عبد الرافع تدخل بالرباح وبالخير وبواحد السبعة ديال الماء. اللهم امين. الجمهور اكتبوا لينا واش هادشي زين ولا ماشي زين. هما يكتبوا لينا الجمهور واش هادشي زين ولا ما زين، كاين هادشي عند مولا ولا ما كاينش. ما اخويا كلشي زين. هما يكتبوا.